warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Kansa Ramadhani dari kelas 6 Aman. Hari ini saya akan melaksanakan sidang tahfiz 29. Mohon doa dan restu kepada orang tua dan guru-guru agar diberikan kelancaran pada sidang hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Alladzi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur. Summa rji'il basara karratain yanqalib ilaikal basara khasi'an wa huwa hasir. Walaqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bimasabiha wa ja'alnaha rujuman lisyayatin wa a'tadna lahum 'adzabas sa'ir. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير. قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كريم. وأسروا قولكم أو جهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاسبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تتقون.
قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي ورحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتكم بماء معين بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين فلا تطع المكذبين ودوا لو تدهن فيدهنون ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد عسيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين سنسمه على الخرطوم إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرد قادرين فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون إن المتقين عند ربهم جنات النعيم أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون أم لكم كتاب فيه تدرسون إن لكم فيه لما تخيرون أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون سلهم أيهم بذلك زعيم أم لكم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك وقد كانوا يدعون إلى السجود فهم سالمون فذرني فمن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون أم عندهم الغيب فهم يكتبون
فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم فاجتباه ربه فجعله من الصالحين وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصار عاتية سخرها عليهم 7 ليال وثمانية أيام حسما فترى القوم فيها سرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باكية وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات في الخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تحفة وتعيها أذن واعية فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدقتا دقة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ 8 يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنات عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون تنزيل من رب العالمين ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين وإنه لتذكرة للمتقين وإنا لنعلم أن منكم مكذبين وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره
كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنة مكرمون فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم كلا إنا خلقناهم مما يعلمون فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين فذرهم يخوضوا فيلهبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفدون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون بسم الله الرحمن الرحيم إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء ليؤخر لو كنتم تعلمون إن المتقين عند رب قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا
وقد خلقكم أطوارا ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا قال نوح رب لا تذرني على الأرض من الكافرين قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزد ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا له من دون الله أنصارا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا له من دون الله أنصارا وقال نوح رب لا تذرني على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به فلن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن نقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت رعدا شديدا وشهبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا وأنا ظننا أن لن نؤذي الله في الأرض ولن نؤذيه هربا وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا عالم الغيب فلا يطلع على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا
ليعلم أن قد بلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو ينقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم يخرجون من الأجداث سراعا يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم فعصوا فرعون الرسولا فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تكون أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معه والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوا فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر من القرآن منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه إن الله هو خير وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نكر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا إنه فكر وقدر وقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبصر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبكي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19 وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين
الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذير للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نكن من المصلين ولم نكن نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة كلا بل لا يخافون الآخرة كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره وما يذكرون إلا أن يشاء الله وأهل التقوى وأهل المغفرة بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه ولا قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ نادرة إلى ربها نادرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاكرة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى بسم الله الرحمن الرحيم هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بشيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله
يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم فلقهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وهلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له فسبحه ليلا طويلا إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما بسم الله الرحمن الرحيم والمرسلات عرفا فالعاشفات عشفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملكيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين ويل يومئذ للمكذبين ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون ويل يومئذ للمكذبين ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناهم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذبين انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب إنها ترمي بشرار كالقصر كأنه جمالة صفر
ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين فإن كان لكم كيد فكيدون ويل يومئذ للمكذبين إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون إن كذلك نجزي المحسنين ويل يومئذ للمكذبين كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون ويل يومئذ للمكذبين وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون ويل يومئذ للمكذبين فبأي حديث بعده يؤمنون صدق الله العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, langsung saja. Di sini saya akan menyampaikan kriteria penilaian dari segi kelancaran. Sebelum masuk ke komentar, saya ucapkan Barakallah kepada Ananda Khansa Ramadhani yang telah menyelesaikan sidang tahfizul Quran juz 29 dengan baik dan lancar. Dari kriteria penilaiannya, yang pertama untuk cara pengambilan nafasnya sudah bagus dari surah Al-Mulk hingga surah Al-Mursalat. Kemudian poin yang kedua, salah penyebutan huruf. Di sini banyak kejadian dari surah Al-Mulk hingga surah Al-Mursalat. Yang pertama, salah penyebutan huruf di surah Al-Qalam. Tadi di ayat 34 Kansa salah menyebutkan huruf. Bismillahirrahmanirrahim. Innalil muttaqina 'inda rabbihim jannatin na'im. Tetapi tadi Kansa bacanya innal muttaqina. Ya, jadi kurang lil muttaqina. Kemudian di ayat ke-43 masih di surah Al-Qalam. Kemudian di surah Nuh ini masih banyak terjadi kesalahan salah penyebutan huruf. Yang pertama di ayat ke-5 karena lupa juga. Kemudian yang kedua di ayat ke-21 dan ayat ke-26. Kemudian di surah Al-Jin juga terjadi kesalahan yang sama, salah penyebutan huruf. Kemudian lupa juga di ayat ke-14. Kemudian di surah Al-Muzammil terjadi kesalahan yang sama, salah penyebutan huruf di ayat ke-14 dan 20. Kemudian di ayat ke-15-nya tadi terbata-bata karena lupa gitu ya. Kemudian di surah Al-Qiyamah tadi di ayat ke-30 Kansa terjadi lupa dan telat mikir. Jadi ketika dikasih tahu sama dewan guru lupa dan ini lanjutannya ke ayat berapa, seperti itu. Kemudian salah penyebutan huruf juga di ayat ke-40. Kemudian di surah Al-Insan masih sama terjadi kesalahan salah penyebutan huruf di ayat ke-25. Dan yang terakhir di surah Al-Mursalat salah penyebutan huruf di ayat ke-27 dan telmi atau telat mikir di ayat ke-35. Kemudian untuk poin ketiga terbata-bata tidak ada. Kemudian salah harokat juga tidak ada. Sekali lagi saya ucapkan selamat kepada Khansa Ramadhani. Semoga di juz berikutnya tetap semangat dalam menghafal Al-Quran sehingga bisa menghatamkan Al-Quran
sampai 30 juz dengan mungkin. Semoga tetap istiqomah untuk kedepannya, dan apa yang saya sampaikan mudah-mudahan kedepannya menjadi evaluasi. Tetap istiqomah dalam murojaah dan tetap semangat untuk kansa dalam menghafal Al-Quran. Mungkin cukup sekian komentar dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Hamdan salaman amma ba'du. Sebelumnya Ibu ucapkan selamat kepada Ananda Kansa Ramadhani. Alhamdulillah telah menyelesaikan sidang tahfidzul Quran juz 29 dengan lancar. Alhamdulillah temponya juga bagus, pelan, tenang ya. Jadi apa yang dilantunkan itu terdengar dengan jelas. Di sini Ibu berkomentar tentang tajwid. Adapun kriteria penilaiannya yaitu yang pertama gunnah dan bila gunnah, yang kedua waqaf dan ibtida, yang ketiga qalqalah, yang keempat mad dan qasr. Alhamdulillah dari surah Al-Mulk sampai surah Al-Mursalat bagus ya, karena temponya juga pelan. Jadi mad jaisnya dapet, mad wajib mutasilnya juga dapet, nun gunahnya dapet, mim gunahnya dapet, ikhfa'nya bagus ya, idharnya bagus. Adapun tadi tapi di surah Al-Jin ya, di ayat ke-16 yang berbunyi Bismillahirrahmanirrahim, hummaan ghodaqo. Nah tadi malah dibaca ikhfa ya, padahal itu idhar, harus dibacanya jelas ma'an, jangan ma'ang ya. Kemudian di sini Ibu hanya berkomentar di bagian mat dan qasr ya. Jadi di sini cukup banyak tadi di bagian mat tabi'i yang harusnya dibaca panjang 2 harokat tapi malah dibaca pendek, ataupun sebaliknya yang seharusnya bacaannya pendek qasr malah dibaca panjang. Ini cukup banyak ya. Ibu sebutkan salah satunya yaitu di surah Al-Mulk ayat ke-9. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu bala qad ja'ana nadhirun. Tadi tuh dibaca qalu bala qad ja'ana. Nunnya tadi dibaca pendek, padahal itu mat tabi'i zahiri, harusnya dibaca panjang 2 harokat. Kemudian di ayat ke-30 ya'tikum, tadi itu dibaca ya'tikum, taknya malah dibaca pendek ya. Kemudian di surah Al-Qalam ayat ke-19 fatafa 'alaiha. Nah, haknya itu harus dibaca panjang 2 harokat, tadi malah dibaca pendek. Kemudian ayat ke-26 falamma ra'auha qalu ra'auha, hanya juga baca panjang ya, 2 harokat harusnya. Kemudian di surah Al-Haqqah ayat ke-22 fi jannatin 'aliyah, nunnya itu harusnya dibacanya pendek, fi jannatin qasr, tapi malah tadi dibaca panjang, fi jannatin. Malah kebalik ketika di surah Al-Ma'arij. Nah di surah Al-Ma'arij itu di ayat ke-35 sama kata-katanya jannatin, ulaika fi jannatin mukramun, yang harusnya dibaca panjang tadi kansa malah dibacanya pendek, fi jannatin. Nah itu nanti diperhatikan lagi ya. Sama juga ketika di surah Al-Insan tadi di ayat 3 kafuro. Nah itu memang hampir mirip ketika di ayat ke-5. Jadi ayat ke-3 sama ke-5 sama-sama kafuro, tapi yang ketiga itu huruf kafnya pendek, kafuro. Kemudian di ayat ke-5 baru huruf kafnya panjang, kafuro ya. Hampir mirip tapi tidak sama persis ya. Kemudian di ayat ke-15 di surah Al-Muzammil, inna arsalna ilaikum rasul. Nah roknya tadi dibacanya panjang kansa, padahal yang benar itu dibacanya pendek, ilaikum rasulang. Memang sedikit mirip ya, tapi artinya nanti beda ya. Mungkin itu saja ya. Oh sama surah Al-Muddatsir ayat ke-25, in hadza illa qaulul bashar. Illa itu lamnya ditasydid, tapi di situ bacaannya namanya bila gunah ya, tidak ada penekanan, tidak dengung, tidak ditahan, harusnya cukup dihentak, illah, jangan illah. Nah itu tidak
boleh ya. Selebihnya sudah bagus, istiqomah terus buat Kansa. Semoga kedepannya ketika menghafal di juz 28 lebih teliti lagi, terutama di bagian panjang pendeknya. Untuk temponya dipertahankan ya, ketenangannya, kemudian panjang mad jaiznya atau mad wajibnya dipertahankan, termasuk nun gunah dan mim gunahnya. Mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu. Baik, di sini saya akan menyampaikan kriteria penilaian makhrijul huruf. Untuk komentar yang pertama, untuk Ananda Kansa ini mungkin di awal-awal saya ngiranya salah pendengaran, tapi saya cek kembali beberapa ayat, beberapa surah, ternyata memang Kansa lebih banyak kelirunya di huruf za ya. La yang berharokat kasroh itu lebih banyak terdengar seperti di, lebih ke huruf dalnya di, alladhi. Jadi kayak misalnya kalau kata orang Sunda malu kayak ke orang Sunda alladhi, karena orang Sunda begitu alladhi begitu. Nah terus ketika za itu berharokat sukun itu terdengar seperti huruf ta ya gitu kan, misalkan bad, jadi terdengar seperti bad gitu ya. Jadi za-nya itu benar-benar kurang jelas. Malah yang huruf zo-nya itu terdengar seperti za gitu, zo, zi, nah itu terdengar seperti huruf za. Nah ini diketukar ya. Seperti itu di Kansa. Nah untuk kriteria untuk ro tarkik ataupun ro tafhimnya itu sudah bagus semua pengucapan ro-nya ya. Hanya cuman tadi ada satu atau duanya yang keliru di lafaz arsalna. Kamu bilangnya arsalna, itu kan ro-nya masuk kepada ro tafhim, harusnya arsalna seperti itu. Ini memang banyak keliru itu ketika ro tafhim itu ya, ketika ro-nya itu berharokat sukun. Kita untuk menentukan ini tarkik apa tafhim itu kadang ya keliru untuk menentukan tajwidnya, apalagi bacanya masih kadang malas juga kita ngebuka mulutnya, karena artikulasi dari makhraj itu kan harus jelas artikulasinya. A ya A dibuka, I ya I kita harus nyengir gitu ya. U ya U kita harus monyong. Nah itu kalau kita nggak gerak mulutnya ya terdengarnya tidak jelas. Apalagi tadi di pertengahan setelah istirahat itu bacanya lumayan cepet tuh, awalnya enak, terakhir juga tadi enak. Jadi ada beberapa huruf yang terdengarnya itu ngumpul, kayak misalkan ma'allah ahada. Nah itu A-nya hilang, ma'allah hada. Jadi A-nya hilang. Terus kayak di la ilaha illa, jadi terdengarnya la ilaha la. Nah jadi I-nya itu enggak benar-benar terdengar karena ngumpul di situ. Terus ada huruf sin yang terdengar seperti huruf so gitu, kayak misalkan basar terdengarnya jadi basor. Nah itu salah ya, salah, nggak tahu itu salah pengucapan huruf atau memang saking dekatnya itu seperti itu. Terus wabi sal masir gitu kamu ya, nah itu harusnya wabi sal masir. Nah itu kan kita harus gerak ya mulutnya ya, kalau misalkan kitanya mager gerakin mulutnya jadi terdengarnya sama itu. Terus huruf berharokat kasroh gitu kan, itu terdengarnya jadi huruf dal, jadinya di, harusnya kan di. Nah itu berbeda ya, di sama di itu harus beda. Nah itu karena terdengarnya do itu banyak yang mengucapkan itu seperti huruf dal jadinya. Seperti itu aja koreksiannya dari saya. Mohon maaf jika ada kekurangan. Terima kasih dan saya ucapkan selamat kepada Kansa yang telah menyelesaikan juz 29-nya. Mudah-mudahan bisa menambah hafalannya lagi dan lebih teliti lagi dalam bacaannya, lebih tartil lagi dalam bacaannya, dan bisa mungkin 30 juz. Amin. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.